بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ما شاء الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. سبحان الله، ما شاء الله. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. ففروا إلى الله. ما شاء الله. إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. ففروا إلى الله. ففروا إلى الله.
ففروا إلى الله. ما شاء الله ما شاء الله. ففروا إلى الله. ما شاء الله. ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. ما شاء الله ما شاء الله. إني لكم منه نذير مبين. ما شاء الله. ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ما شاء الله. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. ما شاء الله. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. ما شاء الله. سبحان الله. فتول عنهم فما أنت بملوم. ما شاء الله ما شاء الله. فذكر فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ما شاء الله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم.